السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صبحكم ربي على ألف خير ومساكم ربي على ألف خير. يا رب يجعل يومك كله خير وهنا وفرح وسعادة، والنهاردة يقينا أحسن من امبارح، وبكرة يقينا بحسن الظن في الله سبحانه وتعالى أحسن من النهاردة. عايز أحكي لك على موضوع على مدار 24 ساعة اللي فاتوا كان حديث وكلام كتير بيدور على إن في عدوى جديدة ظهرت في روسيا وضواحيها، أو في موسكو العاصمة وضواحيها بروسيا الاتحادية. الأمر كان فيه عرض غريب شوية، وهو السعال، كحة يعني، صاحبها دم وبصاق كتير أو شديد. هل الأمر ده بقى بجد وحقيقي أمر له علاقة بظهور عرض جديد أو فيروس جديد؟ فخليني أقول لك إن العرض ليس بجديد إطلاقا. المحللين اللي خرجوا على هذه القنوات وكانوا بيتكلموا على أنه وباء جديد وفيروس جديد، كل الكلام ده ملوش أساس علمي. ولكن مع خروج النتائج المخبرية صباح اليوم على ما هو السبب لظهور هذه الحالات، والمرضى دي بيعانوا حقيقة من ايه، او تشخيص الحالات ايه، فكان التشخيص انه التهاب رئوي غير تقليدي او اتيبيكال نمونيا عملته واحدة من البكتيريا اللي عارفينها علم اليقين، مش فيروس جديد ومش بكتيريا محورة ولا اي حاجة من الكلام ده. البكتيريا اسمها مايكوبلازما، نعرفها وليها انواع وفصائل كتيرة وموجودة في كتب الطب من اكتر من 70 سنة، فهي مش حاجة جديدة ومش حاجة تخض. بكتيريا ملهاش لقاح وده معلوم عنها، لكن البكتيريا بتستجيب بشكل جيد جدا للمضادات الحيوية المخصصة ليها بعد عمل اختبارات الحساسية التي تخص القضاء والعلاج على هذه البكتيريا. فالأمر كل اللي حصل في روسيا الاتحادية وتحديدا في موسكو وضواحيها ظهور عرض معلوم لدينا كلنا عارفينه، السعال المصحوب بالدم. ده حاجة مش جديدة إطلاقا، دي حاجة قديمة معروفة عندنا كلنا. ده رقم واحد. ورقم اتنين، إن السبب فيها ما كانش فيروس جديد ولا بكتيريا جديدة ولا أي حاجة، هي بكتيريا عارفينها اسمها مايكوبلازما. البكتيريا دي بتعمل لنا التهاب رئوي غير تقليدي، ليس أكثر ولا أقل. علاجها مضادات حيوية معلومة لا توصف إلا بوصفة من طبيب متخصص، عشان خاطر مش هقول مضاد حيوي يعالج مريض فنلاقي أي حد بيصرف أي حاجة والسلام. ربنا يحميكم ويحفظكم، انشروا المعلومة وطمنوا الناس، ولازم تكون دايما مصدر خير للغير. والسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.